هلو حبايب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا اليوم جايكم بمواويل مو طبيعيه، والله العظيم، يعني الاصوات حيل قهرتني. مواويل يعني تخبل، بس اسمعوا الاصوات. المقطع هذا بكاني، يعني حيل حيل حزين، مو صوت وين في 60 حرف. كل 3 ايام هيك انزل مقاطع. انتم بس تابعوا الفيديوهات مالاتي، بس باعوا الفيديوهات اللي نشرهن مو طبيعيه. انتم بس تابعوني، حطوا like، الاشتراك، وان شاء الله راح استمر مقاطع احسن واحسن، وتمثيل ان شاء الله راح انزل مو طبيعي. انتم بس تابعوني وعلقوا لي، سووا لي واهس سوالف، تعليقاتكم الحلوه. وتعالوا خلينا نتابع المقطع. الصوت هذا الضيم، خلينا نسمعه. الخوة شوي. والله تعبانين. متابعين عباس علي. بين صوتي خبر. سمع مي. كسروا حسين انا من قال ومعرسه لا، والمشكلة يقولون تتنسى يعابيهم يعابيهم علي، خلوني دلة شيخ ما كل هالجمر واليمها متونسه. الله. سلامتكم، صعدونا فيديو. اي. ضيم عمي، شنو هاي؟ والله العظيم ماكو صوت. خلينا نتابع المقطع الثاني اللي بعده. هذا الصوت هو نفسه الثاني. أنا تخرطين تخرطين فقير وساكن بغرفة، فقير بن عيسى. حبيبي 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 والله. أنا فقير يا لهليك، فقير ساكن بغرفة تخرطين ومثل سحاب ببلوزي. تخرطين اخ، سألت الناس آسي عني. شو طلع؟ سألت الناس الناس. ايه. انا ايه عنيك؟ قالوا لي تخرطين تبيعين براس شرف يا بنت الكعولي. خاي بوي خاف، شنو هذا؟ شنو هذا؟ خلينا نتابع اللي بعده. عني واخر عني. أخرب العود. مدري منين مدري منين مدري مدري منين مدري منين جني واخر عنه وترس طبا بذان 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 والله بذان بذان. شنو هسه هذا؟ العراقيين شنو اصواتهم؟ غير منطقي. يا وادم سمعوني. سمعوا يا رب. يا عالم واخر عني، يا دنيا يا دنيا يا دنيا، ارجوك بالله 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 بالله. يا دنيا ارجوك بالله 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 واخر عني، ترى الخالج على مديت ذي. عمي شنو هذا؟ والله العظيم. ويلاخ ويلاخ ويلاخ، وعلى بلطوس الكبار المر جرعت عليك والله. يا رب. عمي مو صوت هذا، هذا المفروض يعطوه كاس العالم. والله خلنا غنانا صوته حلو. أنا عرفتك عليهم عوفهم، يكون صوته حلو. نتابع المقطع اللي بعده. أخرب عليك. انا بيض الجقارة وريت سودة، من الضيم ادخن موش موده. لا لا صوت اليوم. انا بيضة. الجقارة وريت سودة سودة، ما خايف من الضيم، ادخن موش موده، ما امشي خطوة بغير قوده. ضيم. وين عايز وين؟ انا ما طلبتها ويا المخدة، والسهر يم طلاب عده. انا محتاج طولك يخفى وياي، انا محتاج. عمي شنو الاصوات؟ والله العظيم شنو الاصوات؟ يعني ماكو هيك، ماكو هيك والله، يعني اصوات عجيبه. وكان منا وينتهي المقطع، ان شاء الله راح استمر بمقاطع بعد احسن واحسن. انتم بس حطوا ال like والاشتراك، وان شاء الله التفاعل مالكم هيك حرقوه حرق نار نار، سووا لي واهس، سووا لي واهس، وان شاء الله راح استمر بمقاطع يعني كلش حلوه. ويلا حبايب، bye bye.